تبيع. اقف اقف، انا حرام وما اتفاهم. على كيفك. حرام وما اتفاهم. على كيفك، على اعطيني الموبايل مالتك يا بسرعة. موبايل، والله سقطتني مصطفى، لو تحكي كان قاعد نقطع. انا ايش علي؟ اريد الموبايل، يلا. والله ما عندي موبايل، اقول لهم قطيت والله. هاي فتشني من فوق اللي اعطيني جوا. المحفظة، يلا. يا محفظ، ناس فقره مشي المحافظ، وانا عندي خوات وايتام، بس انا اللي اعطيني فلوسك، يلا يلا. يا فلوس، وانا الموبايل خطيت، اجيب وياي فلوس حتى. عيدها، يلا. هاي الحركة مال المقطوطين من تنقط تسويها. باوع، ترى اني حرام وما اتفاهم، انطيني اياها، لا تلح. ليش تحس؟ ما لك علاقة. لا، عليك الله. ما لك علاقة. منين؟ من بغداد، ما بالشرج. ها، اريد اجيب وحده واقف وياك، مبين عليك خوش حرام، نزيه وامين، ما احسن من ذول. وتشين حتى على هاي الشغلة لحقتوني؟ ما عليك انت بعد. شنو هاي الناس؟ شلون؟ شلون؟ ايه، اضرب وانهزم، روح روح روح. شنو قلت؟ مو عليك، على ذاك انا ابو سايبي. اضرب السيارة وانهزم، ومن يقص لك وصل ترجع توصل. ظل احكي، يلا ظل احكي. والله لو باقي الا اقص لك وصل ابو السايبه، لو باقي بمكان.